امبارح. الناس كلها بتتزنق في الاوتيل مش هيطلع كلها تقول تبكي. حطيت البرجرات. هنتغفل يعني زي امبارح؟ احنا اتغفلنا تفكير امبارح. والله الظاهر مش قاعد امبارح. امبارح ده مش عايزينه تاني امبارح. قال لي الدبر بتاعه اليوم عشان الناس مش هتطلع بره. شهور يا مان. كان شهور. مدخلنا شويه. ايوه خلينا دخلنا شوف.